السلام عليكم ورحمة الله. هنا رانا في الطريق المدرسي ولاد فايت. السلام عليكم ورحمة الله. دودانا بومور دير première، خرجنا من دودانا دير première، عمرت شوية première deuxième clignotant، قاعد مقاري هذا يجيني clignotant، c'est bon. عاود دخل ناحية clignotant دودانا واحدة أخرى، freiner، débrayer à fond، point mort، point mort. جوز دودانا، جزنا دودانا ب les quatre roues، première première، عمر شوية première، débrayer à fond deuxième، بالعقل. دودانا واحدة أخرى ثالثة، débrayer à fond، point mort. جوز les دودانا، les deux roues avant، les deux roues arrière، première، عمر شوية première deuxième deuxième، 20 25، نقص، caresser la pédale، frein، عاد débrayer، point mort. دودانا، les deux roues avant جازو، les deux roues arrière، دير première، عمر شوية première deuxième، 20 25، ما تزيدش راك مليح، parce que عندنا دودانا à 30، ما توري لهم دودانا ورايا. donc قاعد 20، امشي 20 حتى تلحق لها بال deuxième، débrayer à fond، رجلك على ال frein، débrayer à fond، point mort. جوز دودانا، les deux roues avant، les deux roues arrière جازو، دير première. مليح tutoriel هنايا في الطريق معمر ب les dos d'âne، مليح باش تعلم les débutants، مليح، حاجة مليحة ضروري جدا جدا. donc درنا deuxième، امشي غير بالعقل، وري لهم الطريق، طريق مدرسي، agglomération، مناطق عمران. طفل يلعب بال vélo، وري لهم طفل يلعب بال vélo. دودانا، débrayer à fond، point mort. جازو les deux roues avant، جازو les deux roues arrière، première، عمر شوية première deuxième، بالعقل. السيد راهو يجيني خرج الطريق، هاو سقم روحو، c'est bon. deuxième، 20 داخل مناطق عمران، 20، امشي deuxième غير بالعقل. كلاش هادي ماشي الطريق هادي تاع اللي دير فيها troisième و quatrième و agglomération، هادي تمشي فيها مسافة معينة ومن بعد تخلص l'agglomération، ماهيش الدنيا كاع agglomération. ولهاد الاسباب نضل ننصحكم ونحث ونأكد باللي داخل مناطق عمران ممنوع استعمال السرعة، ممنوع منعا باتا. دودانا، voilà، c'est bon. عمر شوية المنطقة عمران، تمشي فيها مسافة معينة ومن بعد خلاص، ومن بعد عندك وين دير السرعة. اذا اعرف وين دير السرعة واعرف وين تمشي بطيء. هنا مناطق عمران agglomération، امشي بالعقل، deuxième تكفيك. ها كيما راني نمشي انا 20 20 à l'heure، دير clignotant على droite، خليه هذاك يجوز خاطر الطريق ضيق، خليه يجوز. هاي وري لهم، وري لهم جاية كروسه deuxième، خليها تجوز. دوكا حتى يجوز هذا ندير clignotant ونخرج، ونخرج. وري لهم في الطريق، première deuxième، كاينه شاحنة، دير clignotant على la gauche، وبالك شاحنة طويلة والسمش راهي تعمي، هبط هذا، وري لهم هذا، وري لهم هذا كي تعميك السمش، حبط هذايا، ما تخليش السمش تعميك، l'éblouissement واعر، حبط هذايا جيناتك السمش. دودانا، point mort، قطة راهي قاطعه مسكينه، قاستها طوموبيل. Voilà، première deuxième. دوكا كي نلحقوا لدودانا وري لهم من تحت، انا قريب نلحقوا لدودانا، وري لهم من تحت. Caresser la pédale تاع ال frein، débrayer à fond، point mort. انا جزنا حفره ودودانا، ماشي غير دودانا، حفره ودودانا. جازو les deux roues avant، les deux roues arrière، دير première، ما كانش دير deuxième. وري لهم ما كاينه دودانا لها، ما كانش دير deuxième، كملها première حتى للدودانا. السلام عليكم، كملها première حتى للدودانا، عاود débrayer à fond، نحي première، point mort. جوز les deux roues avant، les deux roues arrière جازو، دير première. هذا ال tutoriel ضروري جدا جدا، نعلموا خاوتنا المبتدئين في السياقه كيفاش يتعامل. ب les jeux de jambes و l'embrayage و les rapports de vitesse في dos d'âne. Dos d'âne, point mort. رانا point mort. رجلك على ال frein, première, deuxième. كي تكون فيه حبطه هاي كاينه dos d'âne, معليش كملها point mort parce que مسافة قصيرة جدا, parce que على بالكم المشية بال point mort ممنوع كذلك. كملها point mort. انا جزنا dos d'âne. دوكا ما كان دير première parce que حبطه, دير directement deuxième. ورينا ورينهم هنا في les vitesses دير.